انا راني نهضر مع واحد هذه الفترة. لحد الان مازال ما جبد لي حاجة طايحة. يجبد لي حاجة طايحة نبلوكيه direct. والله تخيلي غير في شات يجبد لي حاجة مقوده نبلوكيه. وريلي ولا صوريلي ولا سنابيلي ولا والله نبلوكيه. فما بالك انتيا راكي مع خطيب، واش من نظره يديها عليك؟ خليك نقية ولا روحي نقية، روحي نقية حبيبتي، ما يلقى مين يمسكك. بعد كي يقول لك ما انت اللي درتي لي وما انت اللي عملتي لي وبرضايتك، هذا باش يقتلك. البنات انا نخليكم نروح نرقد، عيفتي لي الليلة. ديما ننصح فيكم والله، لا ديما ننصح فيكم، اهضري شاتي خرجي تلاقاي، بصح باش يوصل للمناطق الحساسة تاعك. لا لا ماشي لهذه الدرجة، والله ماشي لهذه الدرجة.